نحن نعتقد أن أهل السنة مسلمون وجزء أساسي من الأمة الإسلامية التي أسسها الرسول الأكرم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله. وهذا الاعتقاد ليس على أساس المصلحة السياسية، بل هو نابع من فكرنا الأصيل وفقهنا الإمامي. ففي فقهنا أهل السنة تجري عليهم أحكام الإسلام التي بنفسها تجري على المسلمين الشيعة. وهذا إن دل على شيء فهو يدل على كون الفقه الشيعي يتعامل مع إسلامهم وأعمالهم تعامل الاحترام والاعتراف بصحة الأعمال. من هنا فإنهم يدخلون في عنوان المسلمين الذين تحدث عنهم رسول الله صلى الله عليه وآله بأنهم كالجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الأعضاء بالحمى والسهر. وأهل السنة يؤمنون بالإمام المهدي عجل الله تعالى فرجه، لكنهم لا ينتظرونه، إلا أنهم بغالبيتهم سيكونون مع الشيعة المنتظرين في جبهة الحق المهدوية ضد أعداء الإسلام الذين يقودهم السفياني المتحالف مع العدو الخارجي. إن الاختلاف بين الشيعة والسنة موجود داخل المذهب الواحد والمذاهب التي تنتمي إلى المذهب السني العام، فالاختلاف لا ينبغي أن يؤدي إلى خلاف، فلنكن معا شيعة وسنة في مواجهة أعداء الحق.